السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. اش نقول لكم، غابره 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 بزاف البنات. شكرا بعدا البنات اللي باقيين لدابا كيسولوا فيا. اش غادي نقول لكم، الحقيقة هذا الفيديو صورت غير شي لقطات غير باش نهضر معاكم، باش نقول لكم بلي زعما سمحوا لي كتسولوا فيا ودائما كتقولوا لي صوري لنا، حطي لنا شي حاجة، وديما راكم معايا. والله باقي شوش من وقتاش ما حطيت شي حاجة وباقي كيجيوني ميساجات كيقولوا لي فين غبرتي، واش بعدا غير راكي، واش راكي مزيانه هكا. المهم البنات اللي غادي نقول لكم هو انني الحمد لله مزيانه في هذه الساعة، الحمد لله الحمد لله. غير هو البنات اللي خلاني انني ما نبقاش نحط هي اول حاجة المسؤولية نتاع هي ملي حملت، صافي تبدل كل شيء. راكم عارفين الحماله ما كتبقايش كما كنتي في الاول، راه حنا عارفين، الله يسمح لينا من الوالدين. اي وحده ولدات ولا دازت وجربات الحماله كي كتكون وهذا عارفه شنو كيكون، ماشي سهلة، ماشي سهلة على اي مراة. ومن بعد عاوتاني جات الولادة، جا bébé جديد، ولاو عندنا جوج وليدات، المسؤوليات عاوتاني الحياة كتبدل. كتولي كنتي كتعطي غير الواحد، كتولي راكم عارفين بلا ما نبقى ندخل ونخرج في الهضرة. المسؤولية نتاع وليد واحد ماشي هي نتاع جوج. ما كنهضرش على المسؤولية المادية، وانما كنهضر على تهلاي في وليداتك، كي تقابليهم، هذا راكم عارفين اللي كاين. كيوليو عندك جوج وليدات، واكثريه عندنا البنيته باقا صغيرة محتاجه بزاف نتاع الحوايج. فانا ما بقيتش نلقى الوقت انني ندير اليوتيوب، بكل صراحة ما بقاش عندي الوقت انني ندير اليوتيوب. يلا كنتكافى مع وليداتي، مع الدار، مع جري عليا نجري عليك، راكم عارفين. عليها ما بقيتش ندير. وحتى واحد الحاجة اخرى اللي خلاتني انني نبعد شوية على اليوتيوب هي اش غادي نقول لكم، ما بقيتش نلقى ما نصور، بغيت نعطي محتوى اللي زوين وزعما غير في التصوير وفي داك الشيء، المهم ونعطي شي هكا شي افاده في الفيديوهات نتاعي. وفي هذا الوقت كما قلت لكم ما لاقياش زعما الوقت باش انني نجيب افكار، باش انني انا في هذا الوقيته وليت غير كنجري وكنمشي غير الحاجة السهلة، فهمتوني؟ على داك الشيء انا مبعده هاد الفترة كاملة على اليوتيوب. هذا هو السبب البنات اللي خلاني نبعد، وان شاء الله انا ما ناوياش نقطعو بصراحة اليوتيوب ما ناوياش نقطعو، ولكن اش غادي نقول لكم، احنا مع الوقت وقتاش ما بغى سيدي ربي راه ان شاء الله غادي نرجع. هنا البنات هاد اللقطة المهم الاستفادة ولو غير شوية. هذا راني حطيته شورت عندي في القناة، ولكن هنا زدتو لكم باش تكون شوية ولو شوية نتاع الافادة في الفيديو. هنايا هاد الشرموله البنات اللي كتنفعني بزاف بزاف بزاف، والله غادي تنفعكم. تندير القزبر ومعدنوس، راكم عارفين كتغسلوهم كتنشفوهم مزيان مع الثومه، انا كندير مع الزيت وكنطحنهم كنخليهم في الثلاجة، ما كيخسروش نهائيا. راكم عارفين الزيت كتحافظ على الحاجة ما كيخسرش، كيبقى هكاك خضر كيما عاد طحنتيه في الاول. كنديرو في الثلاجة وقتاش ما بغيتو راه كنلقاه موجود. راه من الحوايج اللي زعما كتسهل عليكم الحياة اليومية. ايوا هادشي اللي كان البنات. المهم حاولت انني نصور شي لقطات معكم غير باش نهضر معكم، باش نقول لكم فين غابره، لحقاش ما جاتش كل مرة والله الا لا كيجيني واحد ال message وكنقول ضروري خصني نهضر مع البنات، ضروري خصني نهضر مع البنات. ايوا عاد جات الفرصة اش نقول لكم. المهم هنايا راني كنت كندير الغداء، درت شوية نتاع الحوت مع خضيره، صافي حاولت غير نشرملهم. وراكم عارفين شرموله، انا هادشي نتاع الطياب كيجيني زعما كل واحد ودير داكشي اللي كتبغي. فهمتوني؟ ما كان حيت انا براسي ما كنحصرش راسي في حاجة وحده، فهمتوا؟ يعني هاد المرة تلقاني دايرة شرموله في هاد الشكل، مرة اخرى دايرها في شكل اخر، وهي غاده وكل شيء كيجيبني. المهم هنا كما شفتوا راني درت خضيره وصافي، نكب عليها ديك الشرموله اللي درت. انا درت تما غير مطيشه المهم تاع غير هذيك اللي جاهزة كتشرى، وزدت عليها هذيك شرموله اللي وجدت. والعطريه راه كما قلت لكم راه درت العطريه كل واحد يدير اللي بغى، وكنت حكيت عليها ضمان تاع البنه. هادشي اللي درت وكبيتها على الخضيره. وكان عندي قبل الحوت اللي كنت مشرملاه وكنت حاطاه، كان عندي الحقيقة في الفريغو مشرمل واجد، كنت جبدته غير تطلق وصافي، درتو عليها ودخلته للفران، غطيته وخليته، ما كنزيدها لا ما لا حتى شي حاجة، باش كتجي ديك الخضيره زوينة. غير هي كثر ولا كثرتو غير شرموله كتجي المذاق نتاع الخضرة زوينة. صافي هادشي اللي كاين. المهم هاد النهار كان واحد النهار اللي spécial، كان فيه عيد ميلاد نتاع عكوزتي. المهم شاركت معكم واحد القيطات من عيد ميلاد ديالها، ما درناش فيه شي حاجة اللي كبيرة، ولكن المهم ما دوزناش هكاك مرور الكرام كما كيقولوا. المهم حاولنا نخلقوا شوية نتاع الاجواء اللي مبدله، نحسوها انه راه كاين هاد النهار عيد ميلادها، واننا ما نسيناش، واخا راه ما راه زعما ما قلنا لها حتى شي حاجة، حتى وجدنا داكشي بسيط المهم وفاجئناها به. المهم ما كناش ما قلنا لها لا، زعما النهار كامل دوزناه عادي، ما قلنا لها حتى شي حاجة، لا عيد ميلاد سعيد لا حتى حاجة، وتا هي كانت ناسيه، ما جاش كاع على بالها، ناسيه حتى الاخر عاد فاجئناها بواحد الحليوه وجدنا الطبلة كما غادي تشوفوا معايا، راني شاركت معكم كل شيء. المهم حاولت ندير شي حويجات اللي بساطين. كان عندي واحد شنو ما بسطيلات، المهم ما ديوش عليا تالفه اختكم، راه شحال هادي ما هضرت، شحال هادي ما سجلت، راه هادشي سبحان الله غير كتغيبي شوية كيجي كلشي كي بحال اول مرة كديري كتلفي على كلشي. المهم هنايا كما شفتوا معايا راني جبدتهم راهم جامدين، كانوا عندي موجداهم قبل، صافي درتهم في الفران، ووجدت واحد البيتزات اللي صغيورين. بالنسبة للبيتزات شريت غير العجينة ديالهم، شريت زعما واجدة، غير عمرتها ودخلتهم الفران. صافي هادشي اللي درت، وجدت هادشي كنت كنوجدو وكنحاول انها ما تشوفش شنو كندير، وصافي وجدتو وصافي وخليت كلشي هنايا، زعما ما دخلتش ما وجدتش الطبيله وداكشي، خليت كلشي في الكوزينة حتى وصلت الوقيته اللي غادي نفاجئوها بها. عاد وجدت الطبيله هنايا، وجدت كما شفتوا معايا بيتزا، وهنا وجدت زعما كلشي، وعاد خرجت مشيت جبت الحلوة حيت كنت مكوموندي عليها، وحتى العشية عاد مشيت هي هذيك، مشيت جبت يحيى من المدرسة وجبت الحلوة معايا. صافي تما درنا لها هذا، احتفلنا لها بعيد ميلادها، واخا قلت لكم بشي حوايج اللي بساط. المهم دوزنا كما قلت لكم نهار اللي زوين، وهي فرحات وعجبها الحال، وهادشي اللي بغينا زعما غير نحسوها اننا ما ناسيناش، هادشي اللي كان. المهم حنا في اي عيد ميلاد كنحاولوا نتفكروا بعضياتنا، واخا ما نديرو حتى حاجة، نقولوا كي بحال عيد ميلاد راجلي كان عداز، الحقيقة ما درنا له حتى حاجة، ولكن قلنا له عيد ميلاد سعيد ومرة اخرى ان شاء الله ونحتفلوا له به. ما كانش مكتاب، كان جا مع واحد الوقيته اللي جات ماشي هي هذيك، والمهم صافي داز ما درنا له والو، يسمح لنا حتى المرة الجاية ان شاء الله. فيا الهضرة بزاف البنات ياكو، غير كنبدا ما كنبغيش نسكت، مع راه انا في الواقع راه. لا علاقة بهذه اللي كتهضر بزاف. انا من الناس اللي هضرتهم قليله، ولكن سبحان الله فاش كنكون هكا كنهضر في يوتيوب كنقولها مع راسي، كنقول ولات فيا الهضرة بزاف. المهم هادشي اللي كاين البنات كما شفتوا معايا. وجدت هنايا راني كنهز في هاد البيتزا، وراه في الاخر غتقلب لي وحده، والله ما بغيت نقطع على حتى حاجة، بقيت كنتقاتل معايا كتقلب وانا كنرد، ما بغاتش كاع سميتو تقاد، تعجنات كاملة وخليتها كما هي، قلت ما كاين لاش نحيدها. وهذا الشيء اللي كاين البنات، هذا هو الفيديو. المهم كان خفيف ظريف، غير بغيت نشرح لكم علاش غابره وصافي. المهم غادي نخليكم مع دوك القيطات فاش دخلنا لها الحلوة. دخلها لها راجلي، انا دخلت موراها باش نصور، ودخلها هو دخلها لها، شعلنا غير شميعه وطفينا غير الضو هكا. والمهم كانت واحد الاجواء اللي زوينة، هي غير اجواء اللي بسيطة ولكن كانت زوينة، فيها محبة وفيها بزاف تاع الحوايج. وصافي هذه هي الطبيله البنات اللي قلت لكم وجدنا غير ما غاديش نبقى غير. المهم هادشي كيخلق السعادة بكل صراحة، قليل ولا كتير كيخلق السعادة، هادشي اللي كاين. المهم البنات هنايا كان الاخر نتاع الفيديو. غادي نقول لكم تهلاو في راسكم وسمحوا لي بزاف، حيت كطلبوا مني انني نرجع، ولكن ما باغية نرجع البنات، وراني قلت لكم شنو كاين. ولكن ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي لا بغى الله دابا نرجع ضروري ضروري. هي اليوتيوب انا ما مفكاش معاه، واخا نحط غير فيديو في العام راني غاده معاه. ايوا هادشي اللي كاين، كنتمنى تكونوا مزيانين والله يسر لكم والله يسهل عليكم، وكل وحده كتمنى شي حاجة يا ربي تحقق لها. وغادي نقول لكم بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم، وحتى اللقاء الجاي ان شاء الله اللي ما عرفناش وقتاش، ولكن نشوفكم على خير ان شاء الله. غير تبقى غير صحيحه وكل شيء هو نصيب ربي. بسلامه عليكم.